يالو. واه. يالو آه. ايه. السلام عليكم. سلام. شراك؟ ça va. الحمد لله يا ربي. الحمد لله. شخصيك يا وليدي، بارك الله يحفظك. واه. شكون تا برك؟ انت شكون؟ يا تالي عيطت ابني. غادي انا ما عيطتش معاك. لا لا، عيطت الصبحة ومن بعد جاتني الطفلة قالت لي هذا راه متعبني طول، عيط لي. تا شكون؟ لا لا، بالك راك غلط. مانيش غلط يا وليدي. علمي روحك. شنو؟ قلت لك لا خاطي، انا ما عيطتلهاش الشيرة بين نعرفهاش كاع. هو numéro ك واش جابو في التليفون هذا؟ مش عارف، بالك غلطة عيطت ولا مديت unité ولا كش عفسة. هاو تليفونك تماك ثابت عليها. ها؟ تا تليفونك ماكش ثابت عليها. داري نعطي صحابي هاكا تليفون ولا يهضروا ولا كش عفسة. ما لا واحد من صاحبك طيح لي من الطفلة يا دين النم. لا الحاج لا. ما كيف؟ لا والله قال انا نفهمك. اسمع ابني، انا راني تمنيك، انا راني بكري، انا راني كنت قحبك ديما حشاك. انا راني صح، ثبت روحك وليدي وعرفت تحدد، خاطر الدنيا راه تخلع. لا. فهمت؟ الحاج ما دير والو في راسك. خلاص دوك انا شغل ما يروح نرضوك. لا الحاج. ولا الشيء تعيط الطفلة يرحم والديك، تقول لي بيني وبينك والله عادي، انا راني ouvert، انا راه ما تقولش كذا ولا كذا. بالي بلي جاي محلول وكاع. لا لا، انت اللي محلولة وليدي وفيك مدلول ان شاء الله يا ربي. زعما ouvert زعما. لا. ouvert. لا لا لا، قريق الروح قلت لك تصاحبين كاع راه فايت عليا، عرفت تتحدث وقدر الشيبات اللي راهم في قعري، فهمتني؟ حاج والله ما كان حاجة وما نعرف الشيرة انا. صلي على محمد، صلي على محمد برك. وين تسكن؟ صلي على بيك يشفع فيك. سلام، وين تسكن وين؟ في بشكرة. غادي شدني بيسكر. يا جدي عيش عام عندي، دير الامور كذا، تتنفس وروح عيش وين حبيت، انا هنيني من ربها برك. هيا كاش حاجة دوك نعيط لك، دوك نهضر مع الوالدة ونجيب بيسكره. سما راك تعقب فيا انت درك. هادي على الحاجة ها بيتزوجها لي بالسيف، ما نعرفهاش مالك. نوريها لك نيكم موقع تقعر. لا ما خصنيش انا. يا ودي زلة، اسمع زلة راني نقول لك. هيا ارسل لي في الفيسبوك دوك نضحكوا. والله؟ اه والله. شنو هو الفيسبوك تاع امي هذا؟ ها؟ شنو فيسبوك هذا؟ ما عندكش فيسبوك؟ فيسبوك ما عنديش فيسبوك هذا انا. هاو باش نهضروا، باش نشوفوا الطفلة ونشوفوا. لا سهلة سهلة، خلي لي numéro ك، وهذا numéro ك يا اخي. هذا numéro يا. والله يا ابني قطعت صراحة، يلا الله ما تكذبش عليا باه نعرف اللي عندي في الدار بنت فاميليا ولا تمنيك. اسمعني عمو اسمعني. الله يعمي عينيك ان شاء الله كي عاد عموني مش جيت قد سقايا دين الزب تقول ولا. ها قلت لك عمي اش نقول لك. خلاص قور برك اهدر. اسمعني، انا الشيره ما نعرفهاش كاع، وهذا ال numéro اول مرة نشوف فيه، الله يهديك. يا لنا numéro يا داد راه مش numéro ها هي، قصدك نعيط لك ب numéro ها الزباب يا زعما ما عندكش numéro ها. هذه الحاجة راك غلط، انا ما عيطت ما اسمع والله. قول لي صح، تسطل تسطل. ما نكميش انا، ما نكميش انا، دروك خرجت شوية هكا من الصلاة بين نزيد نتوضا نوض نقرا شوية قران تقول لي. سميتها الشافعي وليت لي درك انا قران ولسه خرجت من الصلاة، شنو كنت تصلي في التراويح تنمي درك ساعة انه 14 ساعة من اللي تم، خليني متمنيك تاعك، ثبت روحك واعرف شو تقول. واسمعني والله ما كان حاجة. يا.